صباح الخير، ازيكم؟ حكايتنا النهاردة عن الفنانة الكبيرة زينب صدقي. اسمها الحقيقي ميرفت عثمان صدقي. اتولدت سنة 1895 وبدأت التمثيل سنة 1917، وفي سنة 30 أخدت جايزة ملكة جمال مصر. واشتهرت زينب صدقي بدور الأم أو الحما الطيبة الأرستقراطية، واشتغلت في مسرح رمسيس ومسرح الريحاني وفرقة عبد الرحمن رشدي. واتجوزت زينب صدقي في بداية حياتها، لكن الجوازة ما استمرتش غير 6 شهور واتطلقت. واشتغلت زينب صدقي في الأوبرا مع سليمان نجيب الممثل الكبير واللي كان مدير الأوبرا الملكية. وهي بتشتغل في الأوبرا اتبنت بنت واحد من اللي كانوا بيشتغلوا في الأوبرا، أبوها توفى وأمها كانت كمان متوفية، وكان اسمها كوثر حسن عباس. واتعرفت بين الناس بعد كده باسم ميمي صدقي. ودخلتها زينب صدقي أحسن مدارس واهتمت بتربيتها جدا. ولما كبرت ميمي صدقي كانت بره جدا وعطوفة جدا على أمها زينب. وقدمت زينب صدقي عدد كبير من الأفلام، منها ست البيت، التلميذة، الجريمة والعقاب، عزيزة، البنات والصيف وغيرهم. وكانت مشهورة بشكسبيرة الزمالك، وده لحبها للثقافة. وكانت بتعمل في بيتها ندوات ثقافية أسبوعية بيحضرها كبار الكتاب والأدباء والنقاد زي العقاد والتبعي والمزني وغيرهم. وجمعت صداقة كبيرة بين زينب صدقي وسليمان نجيب لمدة 20 سنة. وفي يوم من الأيام راحت زينب صدقي لسليمان نجيب وقالت له إنها حاسة إنها هتموت قريب، وخصوصا إنها بتشوف أحلام وحشة وبتسمع كتير عن ناس تعرفهم ماتوا فجأة. فهداها سليمان نجيب وقال لها: معقولة يا زينب مرعوبة من شوية أحلام؟ انتي أكتر واحدة هتعمري فينا. لكن هي أصرت تدي سليمان نجيب وصيتها وروحت بيتها. وبعد 3 أيام من الزيارة دي اتوفى سليمان نجيب فجأة بدون ما يشتكي من أي مرض. وكانت صدمة كبيرة لزينب صدقي اللي أغمى عليها أول ما سمعت الخبر، وفضلت في رعاية 15 يوم. وكان بيراعيها الفنانة فردوس محمد وفاتن حمامة وشادية ومديحة يسري. واتحققت نبوءة سليمان نجيب، وعاشت زينب صدقي لما بقى عندها 98 سنة، وماتت سنة 1993.